السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم معنا في قناتكم قناة عيار ديزاد. اليوم راح نشوفوا كيفاش نبروغراميو ال protéine totale في السلسلة الخاصة بجهاز spectrophotomètre BA 88 A. نكليكيو على paramètres، من بعد راح نحوسو على protéine totale. ها هو، نبدل اسمه برك. protéine totale سبين. ال protéine totale point final، خاطر عنده قراءة واحدة. كنعطيك ال fiche technique ديالكم. يقول لك l'absorption كاينة قراءة واحدة. الطول الموجي اللي هو 640، ما كانش 640 نخيرو قريب ليه 646. ال retard 6 ثواني، الزمن تاع القياس 6 ثواني. l'unité تاعنا اللي هي gramme par décilitre، ولا نخليوها gramme par litre. هنايا مادام عندو standard راهو نكليكوشيو على blanc réactif هادي، ومن بعد هذه نكليك 500، وهنايا نكتبو ال décimal 0.1، وهنايا نكتبو الاسم تاعو إذا تحب. ومن بعد نروحو نكليكيو على restriction هذه، ندخلو القيم الطبيعية تاعنا. برك القيم الطبيعية تاعنا اللي هي من 66 حتى 83 gramme par litre، نكتبوها هنايا. وعند الولاد من 52 حتى 91، صافي نهزو من 52 ل 91، هذا هو المجال الكبير. 52 هنايا 91. الوحدة هذه راهي gramme par litre، بصح هو هنا كاتب لنا gramme par décilitre، راني حولت برك. ومن بعد أكثر قيمة يتحملها réactif اللي هي أقل قيمة عفوا 0.07. وأعلى قيمة اللي يتحملها réactif اللي هي 140 gramme par litre، 140. ومن بعد نروحو نكليكيو على différent هذه، نكتبو adulte plasma عند ال adulte قلنا 66 حتى 83. وعند ال nouveau-né نديروها enfant هذي. ديرها enfant، بصح نتايا راك تقصد nouveau-né هنايا، أنا خاطر هكا ما عنديش nouveau-né. من بعد دير ورقة برك ب modifier فيها، قلنا 52 حتى 91. من بعد كليكي على OK، ومن بعد نروحو détail cam هذه. مادام عنده standard معناها راهو un point ligne répétition واحد، و standard تاعنا التركيز نتاعو 70 gramme par litre. هنايا 7 gramme par décilitre، كي تحولها تمدلك 70. كي تكمل كليكي على sauvegarder، هاك تشوف فيه هاك خرج protéine totale SP. والسلام عليكم.